يعني قمة الفضول، بس نريد نختبر يعني وين جرأتك توصل. نريد نشوف شنو شايله بجنطتك هسه قدام الكاميرا. اي. ماكو مشكلة؟ ابد ما عندي مشكله، ليش اخاف يعني؟ يعني بس ممكن الجنطه؟ اي، ف شنو خاله بالجنطه؟ او شنو تشيلين بالعادة بجنطتك؟ ما اهم الشغلات. اهم الشغلات، اهم شيء ذني. طبعا. يعني التليفونات لازم تكون موجودة. okay. okay. وجزداني. بعد اوقف. كان عندك فلوس؟ خير من الله، تريد اعطيك؟ الحمد لله. سويتشي. بعد شنو؟ هاي جدة اخاف احرقك. وبس. بس ذولا. مكياج، هاي السوالف. لا مكياجه، جايتك مكياجه، ما احتاج يعني مكياج. بس يعني تختلف محتويات الجنطه حسب المكان هم يعني. بالضبط، اي. يعني اذا تريد تشوف الجنطه الحقيقية فهي كرتوني متنقل بالسيارة. اي ادري، شفت يعني شغلات معلقه. بالضبط. طيب ست.